إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هذه بارتي 8 بارتي رقم 8 في لو برودوي سكالير توجور. إذا توجور دي زيكزارسيس بارتي 7 كان دي زيكزارسيس وبارتي 8 غادي تكونوا دي زيكزارسيس اكزارسيس 11 12 13 14. إذا بروميير دي زيكزارسيس غادي نصاوبوا لكم واحد بروبريتي تري امبورطون بروبريتي. إذا هذا لو كور طبعا باش نقدروا نستعملوا هذيك نقدروا نخرجوا هذيك التمارين. اذا ناخذ واحد روبير ان روبير اورتونورمي. اذا لو بلان est rapporté un repère à un repère orthonormé يعني متعامد منظم. orthonormé فيها جوج كلمات orthogonal متعامد ونورمي يعني منظم. اذا لو بلان est rapporté un repère orthonormé نسميوه اللي عنده O comme origine, I le vecteur ديال l'axe des abscisses, J ديال l'axe des ordonnées. اوكي اذا ديجا كتعرفوا ان repère orthonormé شفناه في الكالكول فيكتوريال وشفناه في لا droite dans le plan. اذا المستوى منسوب يعني لو بلان منسوب الى معلوم متعامد منظم او اي جي. اذا سوا لو فيكتور يو اللي عنده كاحداثيات اكس ايكغيك اكس كوم ابسيس ايكغيك كوم اوردوني، وخدينا واحد لو فيكتور في اللي عنده اكس بريم ايكغيك بريم. الوغ الا بغيتي باش تحسب لو برودوي سكالير يو سكالير لو برودوي في يعني يو سكالير في، شنو كنمشيو كنديرو؟ كناخدو الاوفسول ديال يو نديرو ليه بحال هكا يعني يو شنو عندها اكس ايكغيك سكالير في شنو عندها اكس بريم ايكغيك بريم اكس بريم ايكغيك بريم. اذا شنو كتساوي فينالمون؟ شنو الجداء السلمي ديال يو في؟ الاوفسول في الاوفسول زائد الاورتوب في الاورتوب، يعني ساهله ماشي شحال. اكس مضروبه في اكس بريم اكس مضروبه في اكس بريم زائد الاورتوب في الاورتوب ايكغيك مضروبه في ايكغيك بريم. اذا كنعرفوا هذا الجداء السلمي ديال دو فيكتور سكالير فيكتور ماذا يساوي؟ الاوفسول في الاوفسول زائد الاورتوب في الاورتوب. صافي الاوفسول ديال المتجهه الاولى مضروبه في الاوفسول ديال المتجهه الثانيه زائد عندك نساو زائد الاورتوب ديال المتجهه الاولى مضروب في الاورتوب ديال المتجهه الثانيه فقط. اذا تري سامبل ماشي شحال كثيره. باغ اكزومبل بغيت نمشي ندير اون ا بغينا نمشيو نحسبوا لا نورم ديال المتجهه يو. لا نورم ديال المتجهه يو كنعرفوا لا نورم ديال المتجهه يو هو غاسين الاوفسول ديال المتجهه يو اللي هو اكس نديرو ليه اس 2 زائد الاورتوب ديال المتجهه يو اللي هو ايكغيك نديرو ليه اس 2. هذه القاعده ديجا كتعرفوها، هذه بالنسبه لكم هي اللي جديده. اوفسول في الاورسول زائد الاورتوب في الاورتوب الا بغينا نحسبوا لو برودوي سكالير. اوكي كوم ابليكاسيون مثلا كوم ابليكاسيون الا كانت عندي واحد المتجهه يو اللي عندها المتجه عندها اوفسول ناقص 2 3 وعندي في اللي عندها 5 1 على 4 مثلا. الوغ يو سكالير في ايكال كوا الاوفسول في الاوفسول زائد الاورتوب في الاورتوب. الاوفسول ديال الاولى ناقص 2 مضروب في الاوفسول ديال الثانيه 5 زائد الاوفسول الاورتوب ديال الاولانيه ديال يو مضروب في الاورتوب ديال الثانيه. تري ناقص 2 في 5 هي ناقص 10 زائد 3 على 4 الا درتي توحيد المقام هي ناقص 37 على 4. تري بغينا نحسبوا كذلك لا نورم ديال يو مثلا وغاسين يو عندها ناقص 2 3 اذا ناقص 2 أس 2 زائد 3 أس 2 بحال المسافه حيت لا نورم سي اون ديستونس. اذا سي كوا سي راسين ديال دي 4 ودي 9 هي راسين دو 13. فوالا اذا ديكم بروبريتي اللي غادي ناكد عليها بزاف هي يو. الا شفتي التمرين فيه الاحداثيات عرف بان كان يو سكالير في غادي تخدمها بالاحداثيات، ممكن نخدموها بالاحداثيات. صافي متفقين؟ يو سكالير في اوفسول في الاوفسول زائد الاورتوب في الاورتوب. اوكي هذه الصيغه التحليليه يعني كنستعمل الاحداثيات باش نحسب لو برودوي سكالير. ممكن تحسب لو برودوي سكالير ديال يو سكالير في هو المنظم ديال يو مضروبه في المنظم ديال في مضروبه في كوسينوس ديال الزاويه المحصوره ما بين يو في. شفنا لا فورمول تريغونوميتريك ديال لو برودوي سكالير شفنا في الفيديو اللي فاتوا. ممكن تحسب يو سكالير في بهذيك لا نورم ان دومي بحال القوس لا نورم ديال يو زائد في
ناقص لا نورم ديال يو او كاري كلهم او كاري. لا نورم ديال يو زائد في او كاري ناقص لا نورم ديال يو او كاري ناقص لا نورم ديال في او كاري. دونك كيتحسبها بهذيك الطريقه. عاوتاني شفنا يو سكالير في هي 1 على 2 حل القوس لا نورم ديال يو أس 2 زائد لا نورم ديال في أس 2 ناقص لا نورم ديال يو ناقص في. هادو كلهم كنا شفناهم المره اللي فاتت وخدمنا فيهم دي زيكزارسيس. دابا شي حاجه جديده نديرو نخدمو بالاحداثيات. يو سكالير في اوفسول في الاوفسول زائد الاورتوب في الاورتوب تري بي ماشي شي حاجه كثيره. اذا دابا ممكن نخدمو التمارين. اذا هذه بروبريتي نكتبو لا بروبريتي ديالنا نكتبو هاد البروبريتي نديرو بوز اشاك فوا نكتبو. اذا فوالا اذا نمسح هادي نشوفو هاد المره ليكزارسيس. اللي ما شافش هاد لابارتي اللي ما شافش لي بارتي اللي قبل من هادو يرجع يشوف لي بارتي. ما يمكنلوش يخدم الا ما كنتيش عارف الكور. راه الكور هو السلاح باش كتخدم. اوكي لو بلان اي رابورتي ديما نقراو هاد الجمله هادي. لو بلان اي رابورتي ان روبير اورتونوري يعني المستوى منسوب الى معنى متعامد مومنتم. شكون هو هذا المستوى؟ او اي جي. او الاصل اي هو لاكس دي زابسيس جي هو لاكس دي زوردوني. On considère les points عطاني A اللي عندها ناقص 3 ناقص 1 B اللي عندها 2 1 C يعني 3 بوان عندهم الاحداثيات ديالهم. خاصك تكون سريع شويه في القراءه. ملي تكون في شي امتحان وعندك ان اكزامان تكون سريع شويه في القراءه. ماشي عاوتاني نسرع تنجيبها في راسي لا. ولكن كاينين اشياء لو بلان اي رابورتي هذيك ديما كتكتب سوا لي بوان صافي A B C بلا ما تشوف الاحداثيات. كل بوان معروف عندها اوفسول واورتو. كالكولي A B سكالير A C. يلا نمشيو نحسبو A B سكالير A C. باش نحسب A B سكالير A C وانا عندي الاحداثيات خاصني الاحداثيات ديال A B الاحداثيات ديال A C باش ندير الاوفسول في الاورتو الاورتو بالاورتو. اذا نمشي نحسب A B بعدا شنو هي. A B عندها X B موان X A والاحداثيه والاوردوني Y B ناقص Y A. يعني A B نعوض دابا X B سي 1 موان X A ناقص 3 هي زائد 3. كنا كنعرفو نصاوبو الاحداثيات. درنا الدرس ديال لا دروات دون لو بلون. Y B سي بلاتي X B سي 2 X B. انتبهوا شي شويه هنا كيوقع خطا في الكالكول. اذا 2 موان 3 سي 2 بلس 3. Y B سي 1 موان 1 سي بلس 1. اذا A B اللي عندها 5 2. اذا انا لقيت الاحداثيات ديال A B. A A C تعني نفس الشيء. X C ناقص X A Y C ناقص Y A. يعني A C ندير التعويض فيريفيي ديك الزربه 2 موان 3 سي 5 1 موان 1 سي 2 سي بيان. A C دابا نعوض هنا A C X C هي 1 ناقص X A هي بلس 3. Y يعني 4 زائد 1. كنفترض ان كل واحد اي واحد ممكن يلقى الاحداثيات. عندك لي بوان ممكن تلقى الاحداثيات ديال المتجه متكونه منهم. اذا A C اللي عندها 4 5 اذا وي 1 4 5 سي تري بيان. اذا انت دابا عندك A B و A C الوغ A B سكالير A C. A B شنو عندها 5 2 نقطة. A C شنو عندها 4 5 شنو كتساوي اوفسول في اوفسول 5 مضروبة في 4 زائد 2 في 5. إذا 5 في 4 20 زائد 2 في 5 10 إذا 130 عطاتني 30 تري بيان. وي إذا راح نحسب A B سكالير A C. A B سكالير A C كتساوي 30. Ainsi déduire مازال كاينه شي حاجه في لا كيسيون. Une valeur approchée. On déduire une valeur approchée. نستنتج واحد القيمه مقربه لا ميزور ديال اون دوغري دو لا ميزور ديال واحد الزاويه اون دوغري بويسكو اون دوغري اذا زاويه دو لونغ بي A C. اذا بي A C شحال هذاك القياس ديال ديك الزاويه. دابا غادي نستعمل عندي A B سكالير A C. دابا نقدر نستعمل انت باغي زاويه القياس ديالها. اذا خاصك السينوس ديالها ولا الكوسينوس ديالها. حنا بروبليم سكالير كاين غير الكوسينوس. اذا خاصني ديك الفورمول تريغونوميتريك. اذا A B سكالير A C شنو كتساوي؟ هي لا نورم ديال A B
مضروب في لا نورم ديال AC مضروب في كوسينوس الزاوية كوسينوس ديال الزاوية المحصورة بين AB و AC اللي هي الزاوية BAC الزاوية A بجوجهم كيبداو ب A AB الزاوية المحصورة ما بين AB و AC هي الزاوية A هي الزاوية BAC إذا شحال هي كوسينوس دو كوسينوس ديال BAC شنو كيساوي كوسين هادي مقسوم على هادي ديما عندنا بحال هاد القضيه كنلقاوها في التمارين بزاف هاد الطريقه هادي مقسوم على لا نورم ديال AB اللي هو المسافه AB مضروبه في لا نورم ديال AC اللي هو المسافه AC درت هادي مقسومه على هادي لا نورم ديال المتجهه AB راه هي المسافه AB ولا نورم ديال المتجهه AC هي المسافه AC دابا ممكن نمشي نعوض AB سكالير AC حسبناها هي 30 المسافه AB حسبناها حتى هي ما حسبناهاش المسافه AB غتخصني المسافه AB كنعرفو نحسبو المسافه AB خليها لا نورم صافي خليها راه كنا كنعرفو نحسبو المسافه لا نورم ديال AB مضروب في لا نورم ديال AC خاصني لا نورم ديال AB يعني شنو قلت لكم قبيله باش نحسبوا لا نورم ديال واحد المتجهه كناخذوا الاحداثيات ديالها اذا اون لاكوا لا نورم ديال AB كتساوي غاسين ديال اكس ديال AB شحال هو اكس ديال AB هو 5 5 أس 2 زائد 2 أس 2 5 أس 2 و 2 أس 2 هي غاسين ديال 29 كذلك لا نورم ديال AC هو الغاسين ديال الاحداثيات ديالنا نديرو لهم أس 2 4 أس 2 زائد 5 أس 2 4 أس 2 هي 16 5 أس 2 هي 25 هي غاسين ديال 1 فوالا اذا حنا لقينا الاحداثيات دابا ممكن نلقى واش كيبان الوغ كوسينوس وي نخرج بسرعه ونرجع وي اذا حنا حسبنا لا نورم ديال AB حسبنا لا نورم ديال AC ممكن نلقى دابا الوغ جيسبر يكون هادشي باين في الصوره الوغ كوسينوس ديال BAC الزاويه BAC كيساوي AB سكان AC اللي حسبناها هي 30 مقسومه على المنظر ديال AB اللي هو غاسين 29 مضروبه في غاسين ديال 41 فوالا اذا هذه هي الكوسينوس اللي عندنا واش كتبان في السبوره وي سي تري بيان كتبان شي شويه اذا نمسح هنا نمسح شي شويه هنايا اذا هاد AB و AC غادي نبقاو نحتاجوهم كنظن غنحتاجوهم بزاف وي اي حاجه خدنا نقيدوها هنايا يعني AB اللي عندها 5 جوج AC اللي عندها 4 5 وي حسبنا AB سكالير AC لقينا شحال 30 تري بيان اذا نمسح شي شويه هنا نديرو بوز باش تاخدو باش نمسحو السبوره وي اذا هنا نكملو اذا كوسينوس BAC دو كوسينوس ديال BAC كتقايس تقريبا خاصني نلقى شي قيمه تما غاسين في غاسين كتساوي 30 ولا نكتب هنا كتساوي 30 مقسومه على غاسين ممكن نضربها في غاسين واحد هذاك خاصني نلقى قيمه تقريبيه وما عنديش كالكولاتريس اذا واخا قيمه تقريبيه غاسين 29 غادي تكون تقريبا 5.2 وغاسين 41 غادي تكون تقريبا 6.3 اوكي خاصني قيمه تقريبيه ضروري ما خاصني نلقى 3 6 15 6 12 31 6 7 2 3 32.76 غاسين ديالها الا درنا الغاسين اذا 30 مقسوم على هادي 30 مقسوم على 32 276 اذا
إذا غتكون تقريبا 3000 5 6 7 إذا تكون 0.7 تقريبا هي 0.7 تقريبا. إذا مشيتي حسبتيها بالكالكولاتريس 0.7. إذا بغيتي تلقى بي أ سي حيت حنا بغينا بي أ سي شحال كتساوي ان سي الزاوية بي أ سي شحال كتقايس اون دوغري. شحال كتقايس اون دوغري. غادي نمشي للكالكولاتريس شيفت موراها كوس موراها 0.7 ودير تساوي غادي تعطيك واحد القيمة هذيك القيمة هي طبيعي. إذا حنا لقينا بي أ سي شحال كتساوي. La question 2 déterminer de même des valeurs approchées بغينا des valeurs approchées des mesures en degrés ديال الزوايا des angles ACB و CBA. بغينا ACB حسبنا بي أ سي دابا خاصني شكون ACB بنفس الطريقة. الوغ إذا بنفس الطريقة شنو خاصني نمشي نحسب قبيله باش بغينا نلقاو الزاوية أ مشينا حسبنا أ بي أ سي مشينا درنا اعتمدنا على الجداء السلمي أ بي أ سي. دابا انا بغيت الزاوية بي خاصني ندير بي أ بي سي. إذا خاصني نمشي نحسب بي أ بي سي الجداء السلمي بي أ بي سي بنفس الطريقة نفس لا كيسيون. قال لك هاد المرة عاود الكالكول بالنسبة للبي أ بالنسبة للزاوية بي لقى لي الزاوية بي ولقى لي الزاوية سي. إذا بغيت الزاوية بي خاصني بي أ بي سي. إذا خاصني نمشي نحسب بي أ الإحداثيات ديالها إكس أ ناقص إكس بي إكغيك أ ناقص إكغيك بي. إذا بي أ نيشان بي أ نحسبها بعيني بالزربة بي أ كنبدا ب أ ناقص 3 ناقص 2 إذا كنبداو ب أ إذا ناقص 3 ناقص 2 هي ناقص 5 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2. إذا ناقص بي أ. كذلك هنا بي سي حتى هي نفس الشيء إكس سي ناقص إكس بي إكغيك سي ناقص إكغيك بي. إذا بي سي كتساوي بي سي عندها الإحداثيات. إذا بي سي سي باش كتساوي 1 ناقص 2 هي ناقص 1 4 ناقص 1 هي 3. إذا دابا نمسح شي شوية السبورة نمسحو هاديك التحتاني. ديما ديرو بوز وخذو لا سوليسيون دير بوز وخذ لا سوليسيون. إذا هذا التمرين كنعتبرو جد مهم. علاش كنعتبرو مهم؟ كنعطيك الإحداثيات ديال المثلث الإحداثيات ديال النقاط اللي كتكون المثلث. إلا عطيتك غير الإحداثيات شوف الجمالية ديال التمرين. نعطيك أ إحداثيات بي إحداثيات سي إحداثيات. هاد المثلث الإحداثيات ديال النقاط ديال الرؤوس ديالو صافي تقدر تخرج الزاوية شحال كيساوي كل زاوية شحال القياس ديالها وممكن تخرج حتى الأضلوع شحال كيتقاس المسافة أ بي المسافة أ سي والمسافة بي سي بهاديك اللعبة ديال الغاسين. إذا هي الإحداثيات ديال 3 النقط اللي كيكونوا مثلث نخرج الزوايا كل زاوية في المثلث شحال كتقايس. إذا نمشي نصوب بي أ سكالير بي سي. بي أ هي شكون؟ هي ناقص 5 ناقص 2 سكالير ناقص 1 3. إذا ندير ناقص 5 في ناقص 1 زائد ناقص 2 في 3 أوفصول في أوفصول أورتو في الأورتو. إذا اللي كتساوي 5 إذا 5 زائد ناقص 6 هي ناقص 1. أون ا كوا التعريف ديال بي أ بي سي لا فورمول تريغونوميتريك هي لا نورم ديال بي أ وي لا نورم ديال بي أ مضروبة في لا نورم ديال بي سي كوسينوس الزاوية المحصورة اللي هي بي. خاصني لا نورم ديال بي أ. إذا بلاتي ندير بي أ سكالير بي سي. ألوغ شنو هي كوسينوس بي؟ دو كوسينوس ديال بي شنو كيساوي؟ هادي مقسومة على هادي يعني بي أ سكالير بي سي مقسومة على لا نورم ديال بي أ مضروبة في لا نورم ديال بي سي. خاصنا لا نورم ديال بي أ باش نعوض بها هي غاسين شكون هي بي أ؟ هي هادي ناقص 5 ناقص 2 غاسين ديال ناقص 5 أس 2 ناقص 5 بين قوسين زائد ناقص 2 بين قوسين ناقص 5 أس 2 هي 29 هي غاسين ديال 29 هادي. كذلك لا نورم ديال بي سي كتساوي غاسين
بي سي. شكون هي بي سي؟ هي هادي ناقص واحد 3. إذا ناقص واحد على بويسونس 2 بلس 3 على بويسونس 2. إذا اللي كتساوي 10 غاسين ديال 10. حنا لقيناهم. دابا نمشيو نعوضو ياك. دابا نمشيو نعوضو. نمشيو نعوضو ياك. خاصني نبقى عاقل على هذا. خاصني نورمالمون حيت نحتاج الزوايا. خاصني بي ا سي. بي ا سي شحال كتساوي؟ اوكي خاصني بي ا سي شحال كتساوي؟ وي فيت في نمشي نجيب كالكولاتريس. اذا فوالا. اذا انا جبت كالكولاتريس. اذا انا غادي نتاكد من هذيك الصيغه اللي كانت عندنا قبيله 30. وي كانت عندنا بغينا اون دوغري. اذا ندير 30 مقسومه على غاسين كنظن ديال 29 مضروبه في 41. فوالا. اذا هذه اللي كانت عندنا. وي 30 مقسومه على غاسين ديال 29 مضروبه في 41 تساوي هي هذيك 0.87. اذا شيفت كوسينوس ديال 0.87. انا درتي 87. فوالا. الشيفت ديال هذه عطاتني 29.54. اذا بي ا سي عطاتني 29.5. اوكي اذا 5. فوالا. اذا هذه اللي عندي هنا. فوالا. دابا حنا عندنا الزاويه شحال كتساوي بي ا سي؟ بي ا سي كتساوي 29.5 دوغري. اذا حنا حسبنا حيدنا علينا. دابا نقدر نمسح شي شويه هنا. إذا شنو نقدر ندير دابا؟ نمشي نعوض هنا. انسي كوسينوس ديال سي بي ا ولا شنو سميناها كوسينوس ديال الزاويه بي كتساوي بي ا سكان بي سي. شحال خرجت لنا؟ ناقص 1. وي ناقص 1 مقسومه على بي ا حسبنا هي غاسين 29 مضروبه في غاسين ديال 10. اذا تقريبا شحال كتساوي؟ باش نلقى خاصني نلقى تقريبا شحال كتساوي. وي اذا هنا عندي ناقص. نعاودو ناقص 1 مقسوم على غاسين ديال 29 مضروبه في 10. وي نسد القوس. فوالا هي هذيك تساوي ناقص 0.058. تقريبا هادشي اللي خرج ليا 7. إذا دابا انسي بي الزاويه بي تقايس. غندير شيفت. فوالا شيفت كوس ناقص 0.058. تخي بيان عطاتني 93.36 دوغري. دو لا ميم فاسون شنو غادي نمشي ندير؟ حنا لقينا الزاويه هذه حيت هو قال لي بامكاني ندير مجموع قياسات زوايا مثلث هي 180 درجه. اذا عندي الاولى 93 وعندي الثانيه 29 عندي هذوك جوج 29. اذا ندير 180 نقسم لهم هذوك بجوج. انا لقيت ديال القيمه المطلقه لقيت القيمه ديال السي. اذا دابا حنا ما نديروش هادي غنستعملو حيت هو قال لك دو لا ميم فاسون صافي دو لا ميم فاسون. شنو نمشي ندير كذلك؟ بغيت دابا سي خاصني نمشي نحسب سي ا سي بي. غنمشي نحسب نلقى لي كوردوني ديال السي ا. اذا السي ا هي اكس ا ناقص اكس سي يكغيك ا ناقص يكغيك سي. يعني السي ا شحال عندها كاحداثيات كنبدا ب ا وعاد السي. اذا ناقص 3 ناقص 1 هي ناقص 4 ناقص 1 ناقص 4 هي ناقص 5. نزيد نتاكد السي ا هي ناقص 3 ناقص 1 هي ناقص 4 ناقص 1 ناقص 4 هي ناقص 5. وكذلك السي بي اللي عندنا اكس بي ناقص اكس سي يكغيك بي ناقص يكغيك سي. اذا نمسحو هنا. وي نمسح. بقى لي ليسباس
تري بيان. اذا هنا نحسب نيشان. اذا السي في اللي عندها كندير بي على السي. اذا جوج ناقص واحد هي واحد، واحد ناقص 4 هي ناقص 3. اذا دابا ممكن نحسب السي ا سكالار السي في. اذا السي ا اللي عندها ناقص 4 ناقص 5 سكالار 1 ناقص 3. اذا ناقص 4 في 1 زائد افصل في افصل زائد اورتو في اورتو ناقص 5 ناقص 3. اذا اللي كتساوي ناقص 4 زائد 15 إذا اللي كتساوي 11. إذا بقينا هي 11 إي أون ا سي أ سكالار سي في. نفس الخطوة نفس الطريقة باش خدمت كلشي. إذا هي لا نورم ديال سي أ مضروب في لا نورم ديال سي في مضروب في كوسينوس ديال الزاوية المحسوبة بيناتهم هي سي. إذا شنو هي كوسينوس سي؟ إذا كوسينوس ديال سي هادي سي أ سكالار سي في مقسومة على لا نورم ديال سي أ مضروبة في لا نورم ديال سي في. فوالا خاصنا دابا لا نورم ديال سي أ. أون لا نورم ديال سي أ شحال كتساوي؟ ولا حسبناها كنظن قبيله حسبناها ولكن حسبناها السي أ ماشي مشكل. لا نورم ديال سي أ حيت لا نورم ديال سي أ ولا نورم ديال أ سي بحال بحال حيت مسافة وحدة. لا نورم ديال سي أ هو غاسين ديال الإحداثية ديال سي أ هما شكون؟ ناقص 4 ناقص 5. إذا ناقص 4 أس 2 زائد ناقص 5 أس 2 اللي كتساوي 16 و 25 هي غاسين ديال 41. فوالا خاصني دابا نزيد نمسح شي شويه الفوق. عاونوني نتوما غير بوز، عاونوني غير بوز باش ما نبقى نمسح السبوره ونبقى فين نكتب. هادي 93.36 نكتبها هنايا الزاويه بي 93.36. وي سي ا لقيناها. بقات لنا دابا شكون؟ سي في. اي سي في هو غاسين ديال شكون هي السي في؟ 1 ناقص 3. إذا 1 على بويسونس 2 بلس ناقص 3 على بويسونس 2 اللي كتساوي غاسين ديال 10. انسي كوسينوس ديال الزاوية سي كيساوي نعوض هنا كوسينوس ديال الزاوية سي أ سكالار سي في هي شحال؟ سي أ سكالار سي في هي 11 مقسومة على لا نورم ديال سي أ حسبناها هي غاسين 41 مضروبة في لا نورم ديال سي في اللي هي غاسين ديال 10. أي حاجة راه حسبناها. تقريبا شحال كتساوي؟ نديرو التقريب باش نلقاو موراها الزاوية سي شحال كتساوي. اوكي نديرو التقريب. فوالا إذا عندي 11 مقسومة على غاسين 41 مضروبة في 10 هي 0.54 3. انسي سي شحال كتساوي؟ نمسح شيفت كوس 0.543 هي 57. إذا 57.11 دوك سي تري بيان. إذا حنا جاوبنا على السؤال اللي مطلوب. دابا شنو قال لي؟ ديما جاوبوا على قد السؤال. دو لا ميزور دو هنا دو لا ميم فاصون حسبنا الزاوية سي شحال كتساوي والزاوية بي شحال كتساوي. vérifier en calculant la somme المجموع des mesures des 3 angles. vérifier شوف واش داكشي اللي وصلتي له صحيح ولا لا. يعني قالك en faisant la somme. يلا نديرو لا somme الزاوية A بلس الزاوية B بلس الزاوية C كتقايس شحال هي الزاوية A هي 29 دوغري فاصلة 5 زائد الزاوية B اللي هي 93.36 زائد الزاوية C اللي حسبناها هي 57.11. اسبيرون تعطيني تقريبا شي حاجة اللي هي تقريبا 180. شنو نحسبوها؟ إذا حنا غادي نحسبوها 29.5 زائد 93.36 زائد 57.11 تقريبا 179 خرجت لي بالفاصلة 179.97
إذا تقريبا هي شحال 179.97 هي 180. الوغ سي جوست، سي جوست. إذا الكالكول ديالنا راه كان صحيح، كان صحيح 100%. إذا ما خطأناش في الكالكول وكذا، حيت دائما الهندسة كنخطئوا في الكالكول. اوكي، سيتي ليكزارسيس 11 كان شويه قاصح وخدا ليا شي شويه الوقت، فيه الكالكول ما قاصح، هو خاص الكالكول بزاف. الوغ نحبس لا فيديو هنا، لا فيديو بروشان كنت غنبغي نديرو فيديو وحده الساعه، غادي نحبس لا فيديو وندير اون اوتر فيديو فيها ليكزارسيس 12 13 14. اوكي، اذا او ريفوار بور لا بروشين فيديو ان شاء الله. عاودوا التمارين.